تاتيش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايروا الاحوال ديالكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو هذا ديال هذا النهار اللي الصراحه الله ما نكذبش عليكم، والله العظيم بالله الا صبحنا فرحانين واحد الفرحه كبيره ما تتصورش. فرحانين بهذه الاجواء هذه وبهذا الشتيوه وبهذا الجو هذا. اصلا انا من العشاق صراحه الله ديال هذه الاجواء هذه، كتعجبني هكا داك الشتيوه وكيكون داك البرد سبحان الله العظيم، وكتكون واحد اللمه وواحد الدفء في شكل سبحان الله العظيم. والحمد لله على كل حال. الحمد يا ربي الحبيب. وكيف ما قلنا لكم اليوم في الصباح نضنا فرحانين صراحه الله، فرحانين بواحد الاحساس الله اعلم كيف غادي يكون. حنا مزوقين في سيدي ربي ونتمنوا من الله سبحانه وتعالى ما يكون غير الخير لا لينا ولا لكم ولا للجميع. واليوم هذه الليله هذه صراحه الله ناعس في منام الله العظيم بالله. وانا كنحلم شي حلامه سبحان الله، يعني في شكل داكشي كيفاش جا كيتصور لي في الخيال ديالي، وداكشي بحال لي زعما هكا عندي شي محل او بحال الشكل ديال كراج وكنخدم فيه شي خدمه، وعندي في قلب داك الكراج عندي واحد البقيره دايرها تمايا، وكنمشي نجيب لها التاكل وكنمشي للسويقات ونجيب الربيع. هادشي في منام الله سبحان الله العظيم، والله العظيم بالله. وهكا وعايش داك الاجواء بحال عايش في ما بين الباديه والمدينه سبحانك وسبحان الله. وانا مازال ناعس في الفراش، وهي بشرى بنتي ناضت بحكم غادي داخله المدرسه مع العشرة، وراكم عارفين فاش كتصبح داخله في العشرة كيصبحوا شي شويش ناعسين. ناضت هي مع شي 9:30 ولا هادي كتلبس حويجاتها كتقادر المسائل ديالها باش غادي تفيقني ونديها للمدرسه. هي مشات للكور، دخلت للكور باش تجبد السبرديله ديالها، وهي كتعيط لي بابا تميت نايض انايا طافج. بقيت تنقول عندك القشيب كاع تمايا. يا هذيك فاش نطقت قلت لها مالك؟ قالت لي حمامه. سبحان الله يا جميل. بقيت كنشوف هكا فعلا لقيت داك الحميمه جات بوحديتها. ما عندنا واحد الكريسيات كنديوهم معنا للخدمه، كنحطوا عليهم المانكات، حاطهم انايا ومقلوبين هكا. جات هي القلب داك الكريسيات ودخلت مسكينه. سبحان الله العظيم. وفعلا فاش نضت ولقيتها وشنو قلت لك انا على المنامه اللي حلمت هاد الليله؟ سبحان الله. عاوتاني المنامه ديال فاطمه الزهراء بوحديتها، حلمت يدي شاده الزيتون وكندير له هكا وزيت البلديه كتقطر. سبحانك الحمد لله. اللهم لك الحمد يا ربي الحبيب يا ربي. والله يعطينا على قد قلبنا. امين يا رب العالمين. على قد النفع وباش نعيشوا حنا والوليدات. وكيف ما قلت لكم الحميمه عاوتاني تقدروا تعيبوا اختكم فاطمه الزهراء تصبين. لا بد من تصبين. والحميمه ديالنا سبحان هي الله هذه سبحان الله، هي هذه الحميمه ديالنا جات راسها جات من عند الله سبحانه وتعالى. الا كانت ديال شي واحد وسول عليها، حيت الحمام من طبيعته هذه القضيه هذه يعني كيكون قدامك كيهرب لمولاه وكيجي لعندك. الا كان ديال شي واحد ولا جا شي واحد كيسول عليها غادي نعطيه هذه الحميمه ديالو. ما جا حد كيسول عليها، هي جالسه معانا منوسانه صراحه الله عرفتي فرحوا وبدلوها بشرا لها الماكله. هي دي فين نحطها لها، قلت لهم زيدوا رونوا زيدوا. ها هي دي. شو سبحانك يا جليل. وعييت نقبح لصباح ونقول لها بنتي راه يكونوا عندها وليداتها، بنتي وخليها تمشي، ولا راه هي راها مسكينه كتقلب على ميمتها. راه جالسه مهمومه راه كتسول. عييت وهي قلت لها صباح، قلت لها دابا تجي عندها ميمتها ونربيوهم كاملين. عييت فيها. صباح بنيتي راه تكون امها كتقلب عليها، قالت لي لا قلبت عليها غتشم لها الريحه وتجي عندنا هنايا. وقلت لها راه تكون هي خلات وليداتها، قالت لي لا خلات وليداتها دابا حتى هما يتبعوها. وديك الساعه قالت لي نجمعوهم كاملين ونجيبوهم ونربيوهم. المهم درت معاها جميع الحلول باش نطلقها لا هي ولا باها. تباها قلت له صراحه لا طلقها. لا غادي نقول لك غادي نطلقها ماشي ما نطلقهاش، ولكن هي جات عندنا نخليوها حتى تمشي راسها. وصباح كتقول لك عندك نجي فرحانه من المدرسه ونلقاكم طلقتوها ولا شي حاجه. قلت لك راني ما كتقول لها صباح كديري بحال داكشي ديال المسلسلات ما تخطمونيش. مالك الحبيبه مالك غويته؟ ديري لي ددع حطيني انا حايره مع غيته. واختكم فاطمه راه كتعرفوا بحكم اش غادي نقول لكم
مولفه ديباناج كما قال الاخر. والله العظيم الا مولفه ديباناج. البارح هبطنا نعبد لها جبنا شي سليعه مفتوح وسبحانك يا جليل واحد البلايصه سميتها راس قليعه. انا مبليه صراحه الله يعني اللي بغى يعني كل واحد وتفكير وهذا فايتنا حطينا لهم فيديو تما في راس القليعه. وبالنسبه للساكنه ديال فاس اللي في المدينه القديمه راه كيعرف راس القليعه وكيعرف شنو كيتباع في راس القليعه وكيعرف الناس ديال راس القليعه. المهم تحيه لهم من هذا المنبر. الناس تا هما مساكن دراويش كيقلبوا على طريف ديال الخبز ماشي. وتحيه لاي واحد كيقلب على طرف ديال الخبز بالعرق د الحلال بكتافو بعرق الجبين ديالو. ماشي عيب بالعكس والله العظيم بالله الا كنفرح لهم وكنشجعهم وكنقول لهم تحيه لكم كبيره. علاش؟ لحقاش كتلقى انسان يعني في جيبو 1000 ريال ولا هادي وكيطلع وكيشري العيبات ويهادي ويجلس وعاوتاني يبيعهم. هادي كيجيب الله فيها درهم، هادي كيجيب الله فيها 2 دراهم، هادي فيها ياك ما باين لك في هذا المشروع عبد هذاك البركه. وكيمشي عند وليداتو او الا كان ما مزوجش يعني مازال عزري كيمشي لدارهم ولا شوف فين كيمشي كل واحد العلم ولله. المهم من هذا المنبر هذا كنقول لهم انا تحيه لكم والله يعاونكم والله يسهل عليكم. وتحيه لخوتي المغاربه كاملين داخل الوطن وخارج الوطن. وكمل الهضره ديالك بالنسبه على هذه. بشحال سقسينا عليها؟ بشحال لقيناها جديده؟ لقيناها ب 2400 ريال صراحه الله. وسولنا عليها تقريبا شي 3 د الخطرات وما لقيناش هذه ديال سميتو ديال الانوكس. لقينا غير ديال البلاستيك راه ب 4400 ديال سميتو ديال البلاستيك. بلاستيك ب 4400 والانوكس قال لك تقدر تكون ب 2400 وما لقيناهاش. المهم ما لقيناهاش. والبارح هبطنا شي صخيره كيف ما قلت لكم ولقينا هذه وكمل لهم الهضره. شو باش نقول لكم واحد القضيه. انا راه حتى حماتي براسها عارفه فاطمه زهره في هذه القاعده هذه. راه سبحانك يا جليل سبحان الله سبحانه وتعالى اللهم لك الحمد. كنحمد الله بالليل وبالنهار وبالعشيه وفي اي وقيته. راه ميزه من عند الله. ندير بالي في شي حاجه هو يقول لك ربي كيسخر فيها. قلتها له قلت له عبد الله قال لي شنو صراحه الله يعني هادشي بالتجربه والله بالتجربه. يعني شحال من حاجه كنمشيو من موراها كنقلبوا عليها وفاطمه الزهراء كدير المجهود ديالها حتى كتجبد داك الحاجه هي نيت. واذا كانت خصها شي حاجه كدير طانيها يعني صراحه الله ما عندي. الحمد لله اللهم لك الحمد يا ربي امين يا ربي. البارح غاديين يعني هم مثقلين وهازين الخناش وغادي نقلبوا على الطاكسي وواحد التماره وواحد المحنه وداك الشيء وغيتها في داري. طلع لي الدم. علاش طلع لي الدم؟ طلع لي الدم على داك الظروف اللي حنا فيها. وانا هاز 2 ديال الخناش عرفتي ولدرجه الطريق ما كنشوفهاش. او انا كشنو هازه هي انا ما قلتلكش ولكن يعني انا قلت لها زعما كان غير من بعد لحقاش متقلين ومعذبين ومعنا البنت صغيره وتبارك الله كنا خدينا سليعه بزايد مع لقينا شي سليعه هكا يعني موالمه وخديناها والله يسخر والحمد لله. غير محملها في ظهري كنحس بظهري غير يتقرد غادي يتقرد كلشي كيدوز ودايزه وهازه غير في ظهري وهازه الخنشه وواحد الخنيشه عاوتاني في يديا ديال واحد السريولات. ما عنديش كيفاش ندير نوري لكم واحد السريولات خديتهم ديال الدراوريين صغيرين كيحمقوا متكتكين كيف ما كنقولوا فنين. غير راها لابسه منهم جبت لهم شي واحد وهكاك دايزه وهي تبان ليا عند واحد السيد حطها قدامه. سمحت في عبد الوهاب ومشيت عنده وخديتها بواحد الثمن اللي هو اش غنقول لكم ما طيح لكمش على البال. عبد الوهاب كينقر ما خلى ما قال. قلت له راني غناخذها قال لي غتهزيها. قلت له الله يجعلني كاع نربطها في ظهري مع غيتها. المهم هي ديك ب 10 دراهم باش خديتها غزاله عرفتي راه شبكه ديال التصبين ومازال غتهز. خديت هاد السريولات هادو حمقوني ديال الدريوريين صراحه الله وكنبيعهم بواحد الثمن. دابا هادي راه سلعتي انا ياك عبد الوهاب ماشي سلعتك. هادشي اللي كاين هادو الربيع ديالهم انا كناخذهم كعارفين. كنحتاج شي حويجه خدي هادي هادي مخليهم ابار. خديتهم ب3 دراهم كنبيعهم ب4 دراهم يعني درهم الربح. ولكن الحمد لله على كل حال كيجيو كيحمقوا لبست منهم الغيته. واش غادي نقول لكم اخوتي والفيديو اللي فيه شحال الوينات وواحد الحمامر فيه القليبات تباعوا البارح والقريد الوليدات عاوتاني خداو منهم البارح عيالات لولادهم حتى هما. سبحان الله يعني سريول هكا بنادم يلبسوه من التحت ويلبس عليه شي حويجه وبنادم انسان كيدير باني باش ما الله والحمد لله. اللهم لك الحمد. وضيفتناها هي دي مسكينه جالسه مع الله مالا
فاش كتخمي يا بنيتي راه مخمه عند الله سبحانه وتعالى. احنا كاملين كنخمو. والمهم واش غادي نقول لكم، اختكم فاطمه زهراء خايده عاوتاني مع التصبين مع الروينه والحمد لله على كل حال. ودائما كنقول لكم الصبر. حتى تخليو لنا في الكومونتير كيف جاوكم السريولات وكيف جاتكم النشاره وكيف جاتكم الضيفه اللي لقيناها معنا في الدار. ما علينا ما بينا كيف ما قال الاخر حتى دخلت علينا. وبسلامه عليكم ولهلا خداكم، والفيديو المقبل ان شاء الله بحول الله.